اول حاجه جوندس، صح؟ اشهر حاجه احنا كلنا عارفينها العيان بتاع الليفر بريزنت بيها هي ايه؟ ايه انواع الجوندس يا حبايبي؟ بلاش اسال ايه انواع الجوندس، ايه انواع البيليروبين اللي انتوا تعرفوها؟ دايركت واندايركت. نحكي قصه البيليروبين. الهيموجلوبين بيتكسر وينتج بيليروبين، صح؟ حلو؟ البيليروبين ده لما بينتج من الهيموجلوبين في الاول بيبقى حاجه اسمها اندايركت بيليروبين او unconjugated بيليروبين، ويتصف بانه هو ووتر insoluble. خلاص؟ وبعد كده يجات conjugated في الليفر، ولما يجات conjugated في الليفر في حاجه اسمها الكونجيجيتنج انزايم، صح؟ المهم يتقلب لحاجه اسمها conjugated بيليروبين، والconjugated بيليروبين ده بيبقى ايه؟ ووتر soluble. حلو جدا. اذا معنى كده لو الاندايركت بيليروبين زاد في الدم ينفع يبقى اكسكريتد في اليورين؟ لا، ليه؟ لانه ووتر انسوليبل. طب هسأل سؤال تاني، امال الووتر سوليبل اللي هو الدايركت بيليروبين لما يزيد في الدم يحصل ايه؟ يروح الكدني ويقدر يبقى اكسكريتد في ايه؟ في اليورين. ليه؟ لان هو ووتر سوليبل. صح كده؟ حلو قوي. طب هل في ليفر ديزيز يا مريم بيزود الاندايركت بيليروبين؟ يعني ايه الحاجات اللي بتزود الاندايركت بيليروبين في رايك؟ انه اول حاجه اللي مش هو جاي من الهيموجلوبين زود الهيموليسيس، صح؟ خدنا حاجه بتزود الاندايركت بيليروبين قبل كده اللي هي الكرونيك هيموليتيك او الهيموليتيك انيميا بشكل عام. حلو قوي. طب سؤال تاني، هل في حاجه ثانيه ممكن تزود الاندايركت بيليروبين وهنجيب سيرتها كده لما ناخد النيوناتولوجي؟ انه يبقى في مشكله في الابتيك بتاع البيليروبين باي ذا ليفر، الاندايركت بيليروبين ده مش بيقدر يخش الليفر، او انه يبقى في مشكله في الكونجيجيتنج انزيم، الكونجيجيتنج انزيم ده يبقى في مشكله، صح؟ هل دول ليفر ديزيزز؟ دول ليفر ديزيزز مش الكونجيجيتنج انزيم. الكونجيجيت انا سامع الكوكل دي من ورا مريم وعارف مين اللي قالها، انا وصلت خلاص؟ يبقى بغض النظر الكونجيجيتنج انزيم ده موجود في الليفر، ولما يبقى ابسنت جميرات تتسمى ليفر ديزيز. يبقى الاداره هايبر بيليروبينيميا ينفع تحصل في ليفر ديزيز؟ ينفع. خلاص؟ بس مش حاجه كومن، صح؟ مش حاجه كومن ليه؟ لانه الكونجيجيتنج انزيم ديفيشنسي اللي احنا هنعرف اسمها لما ناخد سناب شوتس من النيوناتولوجي is not something common. It's a hereditary disease, it's not something common. لكن ايه اللي كومن بقى؟ الكومن ان الليفر نفسه يبوظ. لما الليفر نفسه يبوظ، الليفر ده عباره عن ايه؟ يعني الليفر سيل دي وظيفتها ايه؟ ان هي تكونجوجيت، صح؟ البيليروبين وايه؟ لا يعني السيستمز بتاعت الهرمونز دي فرح؟ لا، ان هي تاكسكريت، صح؟ تاكسكريت البيليروبين ده في البايل داكت، صح؟ هل بتاكسكريت حاجه ثانيه؟ ايه؟ هي زي ما بتريسيف البيليروبين بتريسيف توكسينز، صح؟ ولما بتريسيف توكسينز بتعمل لهم ايه؟ اكسكريشن، صح؟ حلو جدا. لما وظيفه يبقى اهم وظيفه للليفر سيل هي انها كلينر، اكسكريتري سيل. يعني ايه اكسكريتري سيل؟ يعني لما بتبوظ ايه اللي بيحصل؟ لما يبقى في حاجه فانكشن اهم من فانكشن، لما تبوظ يبقى الايفكت بتاعها هو اللي بريدوميننت. خلاص؟ فلما تبوظ الليفر سيل يتجمع ايه اكتر؟ الاندايركت ولا الدايركت؟ يتجمعوا الاثنين. ليه؟ لانه الاندايركت هيتجمع يا مرام لانه مش كونجوجيتد، صح؟
والدايركت هيتجمع النية لانه ايه؟ مش اكسكريتد صح كده؟ حلو. بيتجمعوا ايه حاجات تانية؟ بتجمع توكسينز صح؟ حلو قوي. احنا بقى عندنا بنصنف الجوندس لحاجتين، حاجه اسمها mainly indirect وحاجه اسمها mainly direct hypertension. ازاي؟ انا ككلينيشن جالي تحليل اعرف الجوندس دي mainly indirect ولا mainly direct. يعني ايه mainly indirect؟ سؤال، لو باظت، لو انا عندي indirect bilirubin زياده يعني هيموليسيس زياده، الدايركت يزيد؟ لا. الدايركت ما يزيدش في الدم، الدايركت يزيد في الستول لكن ما يزيدش في الدم. ليه؟ لان السكريتري فانكشن والكونجيجيشن فانكشن بتاعه السيل قويه جدا صح؟ حلو. لكن لو انا باظت عندي الليفر سيل بالاثنين فانكشنز بتاعتها، الكونجيجاتري والاكسكريتري صح؟ هيزيد الاثنين، هيزيد الاندايركت وهيزيد ايه؟ الدايركت صح؟ حلو قوي. احكم انا بقى ازاي الجوندس دي mainly indirect يعني العيان عنده هيموليسيس ولا mainly hepatic disease يا احكم ازاي؟ هعمل للعيان حاجتين، انا بعرف اقيس للعيان في الدم حاجتين يوميا، هما التوتال ومين التاني اللي بعرف اقيسه؟ الدايركت. ليه ما بعرفش اقيس الدايركت؟ لانه الريجنت دي كلها حاجات ووتر سوليبل والاندايركت صعب ان هو يبقى تيستد فور. انا بتست التوتال والدايركت وباسيوم ايه؟ الاندايركت. حلو؟ ففي قانون كده يا فندم، ايه هو القانون ده؟ لو الدايركت بيليروبين نركز سوا اقل من 20% من التوتال بيليروبين يبقى دي اندايركت. تاني مين مش مركز معايا؟ لو تاني احنا كنا بنقول ان انا عندي نوعين من البيليروبين، دايركت واندايركت. وكنا بنقول ان انا عندي نوعين من الجوندس، حاجه اسمها mainly indirect وحاجه اسمها mainly direct صح كده؟ وقلنا انه لو الاندايركت mainly هو اللي زاد ده معناه ان انا عندي هيموليسيس صح؟ لكن لو الاثنين زادوا مع بعض يبقى انا عندي ايه؟ مشكله في الليفر او مشكله في الاكسكريشن بغض النظر حتى لو السيلز نورمال، يعني البايل داكتس نفسها مسدوده صح؟ حلو قوي. اعرف منين mainly يعني امتى اقول جالك تحليل اهو، تقول ازاي mainly الاندايركت عالي ولا mainly الدايركت عالي؟ يعني هدي مثال، جالك عيان التوتال بيليروبين بتاعه 10 خلاص يا مريم والدايركت بتاعه 3. اللي عارف الاجابه ما يقولهاش، اللي مش عارف يفكر معايا. التوتال 10 والدايركت 3، العيان ده mainly indirect ولا mainly direct؟ لا انا بسال حاجه بقى ماثيماتيكال تماما، العيان ده مين اللي اعلى؟ الاندايركت ولا الدايركت يا جماعه؟ لا الاندايركت. انا بقول التوتال لا انا ما بقولش بقى اللي انا بقول الناس اللي عارفه ما تتكلمش خلاص. يبقى تاني العيان جايب توتال بيليروبين 10 والدايركت 3، يبقى الاندايركت كام؟ 7. انت لو انت ما تعرفش الرول هتقول للعيان ده عنده ايه؟ اندايركت صح؟ وهتقول للعيان ده عنده ايه؟ هيموليسيس صح؟ الكلام ده غلط. انا لو الدايركت بيليروبين 20% او اكتر من التوتال يبقى العيان ده عنده ايه؟ دايركت. تاني الرول بتقول ان انا الدايركت تاني اقول امتى الجوندس دي دايركت، اقول امتى الجوندس دي دايركت يا ولاد؟ ركزوا معايا. لو الدايركت بيليروبين كام يا ولاد؟ 20% او اكتر من التوتال بيليروبين، يعني 10 و3 دي يا مارك اخبارها ايه؟ 30% صح؟ 30% دي اكتر من 20% ولا مش اكتر؟ يبقى العيان ده عنده مشكله هيباتيك ولا ما عندوش؟ حلو جدا، يعني احنا متفقين كده.
يبقى اول حاجه ريبريزنت ليها عيان الليفر انه يبقى جوندس. في حاجه ثانيه، حاجات فيري كومن. ايه؟ بليدنج اصفر واحمر. بليدنج. ليه بليدنج؟ ليه يا منى بليدنج؟ لانه الليفر ده مصنع الكواجيليشن فاكتورز، صح؟ لما العيان بتاع الليفر يبقى عنده بليدنج، لو انا اديت له، نركز سوا، لو انا اديت له فيتامين كي وهو عنده ليفر ديزيز، هل العيان ده البليدنج بتاعه يتصلح؟ ليه؟ فاهمه اللي ركز السؤال ولا مش فاهمه؟ عيان عنده ليفر ديزيز وعنده بليدنج بينزف لانه مش بيصنع كواجيليشن فاكتورز. لو انا اديت له فيتامين كي البليدنج ده يتحسن؟ لا. ليه؟ لانه لو هو عنده فعلا يا منى ليفر ديزيز واديت له فيتامين كي، هو الفيتامين كي ده بيعمل ايه؟ بيستيميليت الليفر سيلز انها تبروديوس ايه؟ كواجيليشن فاكتورز. هو انا ما عنديش سيلز تصنع يا فلان ايه؟ كواجيليشن فاكتورز، يبقى العيان ده البليدنج هيتصلح؟ اكيد لا. طب سؤال تاني، هو امتى لو اديت فيتامين كي والبليدنج تندنسي سببها الليفر البليدنج يتصلح؟ لو الديزيز مش في الليفر سيلز، لو الديزيز في البايل داكتس. ليه؟ سؤال عشان الناس ابتدت ما تركزش. الناس ابتدت ما تركزش. هي البايل داكتس دي بتوصل ايه للدكت؟ بايل سولز، صح؟ والبايل سولز دي بتهلك في الابزوربشن بتاع مين؟ من فات سوليبل فيتامينز. والفيتامين كي ده لا مؤاخذه اخباره ايه؟ فات سوليبل ولا ووتر سوليبل؟ فات سوليبل، صح؟ فلو العيان عنده مشكله بيورلي في البايل داكتس، العيان ده برضه هيبقى عنده ايه؟ بليدنج تندنسي. بس البليدنج تندنسي دي تتصلح في ايه؟ فيتامين كي. وده تيست معروف بيفرقوا بيه ايه؟ البيور ليفر ديزيز من ايه؟ من البايل داكت ديزيز، صح؟ ليه؟ هو انا ليه محتاج افرق بينهم؟ لان في بينهم اوفرلاب كبير. ليه في اوفرلاب كبير؟ العيان اللي عنده بايل داكت ديزيز ومش بيقدر عنده مثلا بايل داكت اوبستراكشن، مين كومنلي هتعرفه في البطنه يعني يجي له بايل داكت اوبستراكشن يوم؟ يعني لو انت تعرف حد كبير بعد الشر على كل الناس اللي احنا نعرفهم، خلاص؟ ايه؟ 5000 فاول. خلاص؟ لو انت تعرف حد كبير، خلاص يا امين، بعد الشر على كل اللي احنا نعرفه، جاله جوندس. والجوندس دي يا اسنان مينلي دايركت. خلاص؟ يعني ايه مينلي دايركت؟ يعني العيان عنده الدايركت بيليروبين اكتر من 20% من التوتال. خلاص؟ وايه تاني بيفرق الدايركت من الاندايركت؟ وانا نسيت اقولها. يعني ازاي افرق كمان؟ يعني انا بقول بفرق بالتحليل، في حاجات تانية بتفرق، صح؟ مش احنا قلنا ان الدايركت ده ووتر سوليبل وهينزل في اليورين وهيلون اليورين، والاندايركت ده مش هيلون اليورين لانه ما بينزلش في اليورين، فالدايركت ده هيبقى عنده ايه؟ دارك يورين، صح؟ طب والدارك يورين والدايركت ده البيليروبين بتاعه بطل ينزل في الستول، فالستول هيتلون بايه؟ مش هيتلون، يبقى عنده حاجه اسمها كلاي كالر ستول. لكن الاندايركت ده بالعكس بيبقى عنده دارك ستولز. ليه؟ العيان اللي عنده هيموليسيس بيكونجيجيت زياده، فبيبروديوس دايركت بيليروبين زياده، فالستول ممكن تبقى داركر عن اليوجوال، صح؟ فاهمين ولا مش فاهمين؟ يبقى تاني ازاي بفرق؟ اول حاجه ازاي بفرق الدايركت من الاندايركت هايبربيليروبينيميا؟ اول حاجه كلينيكالي الدايركت دي بيبقى فيها ايه؟ دارك يورين وكلاي كالر ستول. طب وايه تاني؟ بالتحليل 20% او اكتر دايركت، يبقى دي دايركت.
خلاص. طب جالك بيشنت انت تعرفه او بعد الشر ما تعرفوش، جارك اي حاجه من بعيد يعني، خلاص. العيان ده جاي بجوندس، والجوندس دي معاها دارك هير، خلاص. هو ممكن عيان يكون عنده جوندس ودارك هيرنج وتبقى اندايركت؟ ممكن يكون جي 6 بي دي وعنده دارك هيرنج عشان عنده انترافاسكولار هيموليسيس، مش عشان عنده بيليروبين فيلير، صح؟ ده لازم تبقى انسان بتفكر، صح؟ انت دكتور، صح؟ مش كده؟ يعني فاهمه يا ميرال الحته دي؟ فهمتيها؟ خلاص؟ عشان ما تسرحيش، بس عشان انا بقعد ادخل في حاجات كده عشان اشوفهم مذاكرين ولا مش مذاكرين، صح؟ مارينا فهمت الموضوع ده؟ خلاص؟ يبقى ممكن عيان يجي بدارك هيرنج وجوندس ويبقى ايه؟ اندايركت، صح؟ لا، جالك عيان دارك هيرنج وعملت له تحليل البيليروبين طلع دايركت هايبر بيليروبينيميا، العيان ده تخاف عليه يبقى عنده ايه؟ واحد كبير جالك، واحد كبير او واحده كبيره، جالك واحده كبيره، ست كبيره عندها 40 سنه، خلاص؟ جايه لك، خلاص؟ عندها جوندس وطلعت دايركت، تخاف من ايه؟ اخاف ان البايل داكت اللي بيكسكريت البيليروبين ده يكون اتسد. رعبي انه يكون اتسد بالهيد اوف ذا بانكرياس بكانسر. واقعد ادعي انها تكون ايه؟ ستون، صح؟ ليه؟ لان الستون دي هيعمل منظار ويسلك. لكن كانسر ده يعني هيموت كمان اسبوعين، صح؟ يا لما يجي لي عيان عنده دايركت هايبر بيليروبينيميا وهو كبير، انا بقولها لكم عشان انتوا مش بتاخدوا العلم بس عشان تمتحنوا، لا عشان تستفيدوا بيه. يبقى تاني، يبقى انا لما يبقى عندي عيان عنده هايبر بيليروبينيميا، والهايبر بيليروبينيميا دي انا متاكد انها دايركت، ممكن يكون السبب ليفر وممكن يكون السبب باي. افرق ازاي بين الليفر والباي؟ ان انا اديله ووتر سوليبل فيتامين كي. في فيتامين كي ووتر سوليبل، ايوه في فيتامين كي ووتر سوليبل. في حاجات ممكن تبقى بروديوسد فارماسيوتيكالي وبتبقى ووتر سوليبل. لما اديله الفيتامين كي ده ايه اللي هيحصل؟ لو هو عنده اوبستراكشن في البايل داكت هنا ايه اللي هيحصل؟ منا ايه اللي هيحصل؟ هيتحسن، صح؟ طب لو هو المشكله في الليفر يا ميراد هيحصل ايه؟ مش هيتحسن، صح؟ طب هسأل سؤال، هل ممكن الفرق بالروبن ليفل؟ صعب. سبستراكتيف يعني هو صح ثيوريتيكالي اللي انت بتقوله، انه العيان اللي عنده بيور اوبستراكشن غالبا هيبقى الدايركت عنده اعلى بكتير من الاندايركت، بس ملهاش كات اوف، فاهمني؟ فما اقدرش اعتمد عليها بقوه، خلاص؟ لكن اللي انا اقدر اعتمد عليه هو ان انا استخدم ايه؟ ثيرابيوتيك تيست. الثيرابيوتيك تيست ده يوزنج ايه؟ فيتامين كي. سؤال تاني، احنا قلنا بليدنج، قلنا بليدنج، قلنا جوندس، ثالث حاجه ممكن يبريزنت بيها عيان الليفر ديزيز بليدنج برضه، بس بليدنج بسبب فاسكولار مالفورميشن. ايه الموضوع؟ حاجه اسمها بورتال هايبرتنشن. ايه البورتال هايبرتنشن؟ ده اللي هبتدي بيه النهارده. ايه البورتال هايبرتنشن؟ البورتال هايبرتنشن هو زياده الضغط في ايه؟ في حاجه اسمها البورتال سيركيليشن. ايه البورتال سيركيليشن دي؟ البورتال سيركيليشن دي بتبتدي بحاجه اسمها الامبيريكال فين واحنا فيتسز، خلاص؟ وتدرين ايه؟ بتدرين ايه البورتال سيركيليشن دي؟ السبلين وحته من الجلد، خلاص؟ بيدرين فين؟
في الليفر خلاص، وبعد ما يدرين في الليفر يحصل ايه يا ورينا؟ خلاص تنتهي البورتال سيركيليشن يودي فين؟ الانفيريور فينيكيفا. طب وبعدين يعني ايه المشكله؟ ازاي بيحصل بورتال هايبرتنشن؟ يعني ايه بري هيباتيك؟ يعني قبل ما البورتال سيركيليشن يدرين في الليفر، او انترا هيباتيك يعني والبورتال سيركيليشن جوه الليفر، او بوست هيباتيك يعني المشكله مش في البورتال سيركيليشن خالص، المشكله ان البورتال سيركيليشن ده مش عارف ايه يا مريم يدرين في الانفيريور فينيكيفا. ليه مش عارف يدرين في الانفيريور فينيكيفا؟ نبتديها الاول بالبوست هيباتيك لانها اسهل واحده في التصور. ليه الفينز بتاعت الليفر ما تقدرش تدرين في الاخر، البورتال فينز جوه الليفر ما تقدرش تدرين في الاخر في الانفيريور فينيكيفا؟ اول حاجه لا قبل الثرومبس، اول حاجه عيان عنده كونجشن يا فرح في الانفيريور فينيكيفا. ايه اللي يخلي واحد يبقى عنده كونجشن في الانفيريور فينيكيفا؟ رايت سايدد هارت فيلير، سيفير رايت سايدد هارت فيلير. زي ايه يعني؟ ايه الحاجه اللي ممكن تعمل سيفير رايت سايدد هارت فيلير؟ او ممكن تعمل سيفير هارت فيلير لدرجه انها تاثر على كل الاستراكشرز بما فيها الانفيريور فينيكيفا والرايت سايد. اشهر حاجتين يا جماعه، اشهر حاجتين ايه؟ لا اشهر حاجه اسمها constrictive pericarditis. constrictive pericarditis يعني ايه؟ يعني البريكارديوم بقى فيري ثيك لدرجه انه الهارت مش عارف يا نوران يدايليت، ولما الهارت ما بيعرفش يدايليت احنا قلنا ان الليفت فنتريكل بامب والرايت فنتريكل ريزرفوار. لو انتوا تفتكروا قلنا ان المين فانكشن بتاعت الليفت فنتريكل از ا بامب والمين فانكشن بتاعت الرايت فنتريكل از ا ريزرفوار. فلما الهارت ما بيعرفش يدايليت مين اهم في الدايليتيشن؟ الرايت فنتريكل مش الليفت فنتريكل، فمش بيعرف يأكوموديت بلاد فيحصل ايه للانفيريور فينيكيفا؟ تكونجست. ايه تاني؟ restrictive cardiomyopathy. انتوا سمعتوا كلمه dilated cardiomyopathy في الكارديولوجي مره لما قعدت اتكلم عن ادويه السرطان وانها بتاثر نيجاتيفلي على الليفت فنتريكل وبتعمل حاجه اسمها dilated cardiomyopathy. لكن اللي انتوا ما سمعتوش عنه حاجه اسمها restrictive cardiomyopathy. ده ديزيز بيخلي الرايت فنتريكل very stiff مش عارف يدايليت. خلاص؟ وعلى فكره باي ذا واي التفرقه بين الريستريكتيف كارديوميوباثي والكونستريكتيف بيريكاردايتس بالايكو از فيري ديفيكولت. ليه؟ لان هم نفس الساينز، حاجه اسمها دايستوليك ديسفانكشن في الرايت فنتريكل، ومش شرط تلاقي البريكارديوم فيري ثيك في الايكو، لا بتتفرق بالكاردياك ام ار اي. يبقى تاني اكتر حاجتين يعملوا كونجشن في الانتيريور فينيكيفا هما restrictive cardiomyopathy. دكتور معلش restrictive ايه تاني؟ restrictive cardiomyopathy و constrictive pericarditis. لا restrictive يعني right ventricle ده مش عارف يدايليت بقى very stiff. خلاص؟ اوكي؟ بسبب ديزيز في المصل مش بسبب ديزيز في البريكارديوم. خلاص؟ يبقى انا عندي حاجتين يا مريم بيعملوا severe congestion في الانتيريور فينيكيفا وما لهمش علاقه بالليفر خالص. ايه هما؟ الconstrictive pericarditis والrestrictive cardiomyopathy. ايه تاني؟ انه يبقى في بقى obstruction حقيقي في الانفيريور فينيكيفا. ايه اللي ممكن يعمل obstruction في الانفيريور فينيكيفا؟ ثرومبس. ايه تاني؟ تيومر. مش ممكن تيومر يكمبرس الانفيريور فينيكيفا ويسدها، صح؟ تيومرز جوه الانتراثوراسيك كافيتي زي او جوه الابدومينال كافيتي، صح؟ تكمبرس الانفيريور فينيكيفا. طب لما يحصل obstruction للانفيريور فينيكيفا يسموا الديزيز ده؟ بودخان. بودخان. ولا فينو اوكلوزيف؟ لا فينو اوكلوزيف ايه؟ امال البودخان ده ايه؟ المفروض الاوبننج بتاع الهيباتيك فين في الانفيريور فينيكيفا. الاوبننج بتاع الهيباتيك هو مش الهيباتيك فينز دي بتدرين في الانفيريور فينيكيفا؟ لو الهيباتيك فينز هي اللي اتسدت يسموا ده بودكاري. خلاص؟ لكن لو الانفيريور فينيكيفا بنفسها هي اللي اتسدت يسموا ده فينو اوكلوزيف ديزيز.
خلاص. والفينو اوكلوزيف ديزيز ده بيحصل بسبب غالبا توكسين انجكشن، حاجات اسمها معرفش انديان معرفش سي وبرازيليان سي وحاجات غريبه كده. المهم يعني بغض النظر احنا حاجات ما بنشربهاش، المهم يعني انه في حاجه اسمها باد كياري سيندروم وفي حاجه اسمها فينو اوكلوزيف ديزيز. ايه الفرق بين الفينو اوكلوزيف ديزيز والباد كياري سيندروم؟ الفينو اوكلوزيف ده الانفيريور فينا كيفا نفسها خلاص. امال الباد كياري ده ايه؟ ده الهيباتيك فينز وهي بتدرين في ايه؟ الانفيريور فينا كيفا. وسط بس الفينو اوكلوزيف ساعات بيعتبروا الباد كياري انترا هيباتيك ساعات، بس الصح ان كل ده بوست هيباتيك. يعني ده الليفر مش عارف يدرين في ايه؟ في الانفيريور فينا كيفا. يبقى تاني يبقى فينو اوكلوزيف ديزيز، باد كياري سيندروم، كونستريكتيف بيريكاردايتس وريستريكتيف كارديوميوباثي. طب انترا هيباتيك ايه اللي يعمل اوبستراكشن للبورتال فينز جوه الليفر؟ يعني بشكل عام تفتكروا ايه؟ انه يحصل فايبروزس في الليفر، يقفل الهيباتيك، يقفل كل حاجه، يقفل الدكت ويقفل كل حاجه. ايه اللي يعمل فايبروزس في الليفر؟ في حاجه بناين وحاجه مش بناين خالص بتبروجريس لحاجه وحشه قوي. حاجه بناين اللي هي ايه؟ هذه البريكورتال فايبروزس خلاص. طب وحاجه وحشه قوي اللي هي سيروزس صح؟ كرونيك هيباتايتس اللي بيعمل ايه؟ سيروزس صح؟ طب بري هيباتيك ايه اللي يقفل البورتال سيركيليشن قبل ما يوصل للليفر؟ ايه اللي يقفل؟ طب هسأل سؤال. أول حاجة هسألها يا منى، تفتكري العيان اللي عنده بوست هيباتيك الليفر بتاعه كبير ولا صغير؟ كبير. والسبين؟ كبير. هو السبين بيدرين في الليفر والليفر بيدرين في الانفيريور فينا كيفا. يبقى البوست هيباتيك الليفر والسبين ايه؟ كبار. طب والانترا هيباتيك؟ السبين أكيد كبير صح؟ السبين اكيد كونجستد صح؟ صح يعني. طب والليفر؟ حسب الكوز بتاعه صح على حسب الكوز بتاعه، بس غالبا الليفر مش كبير. ليه؟ لانه يا فايبروزس والفايبروزس بيعمل كونتراكشن، يا سيروزس والسيروزس بيعمل ايه في الاخر؟ بيصغر الليفر. فغالبا الانترا هيباتيك ده الليفر فيه مش كبير وغالبا صغير، مش بس مش كبير صح؟ صغير. طب والبري هيباتيك؟ السبلين كبير والليفر نورمال ان سايز صح؟ ما فيهوش مشكله. يبقى تاني يبقى ازاي افرق البري من البوست من الانترا؟ البوست الاثنين اورجنز الليفر والسبلين ايه؟ يعني انا بقول الكلام ده ليه؟ جالك عيان في الامتحان، بلاش في الدنيا خلاص؟ جالك عيان يا مريم في الامتحان، العيان ده انت بتبريت لقيتي هيباتيك سبلينوميجالي. باي هيستوري تيكينج لقيت العيان ده عنده ريكارنت بليدنج، ريكارنت هيماتامسيس، وخدتي هيستوري اكتر لقيتيه عمل حاجه اسمها اندوسكوبي 3 مرات. يعني من الاخر العيان ده عنده حاجه اسمها فيروسز هقولها بعد شويه خلاص؟ يعني العيان ده بورتال هايبرتنشن. ينفع اجي النهارده اقول العيان ده فرح بورتال هايبرتنشن وما احبش بقى اقول كلمه كده في النص موست بروبابلي بوست هيباتيك؟ كلمه جميله. ليه؟ لانها تعبر عن فهم شديد صح يا مريم ولا ايه؟ يعني انا اجي النهارده الاقي عيان عنده ليفر وسبين كبار صح؟ والعيان ده بورتال هايبرتنشن، انا متاكد باي هيستوري ان هو بورتال هايبرتنشن. اجي اقول له والله انا غالبا العيان ده بوست هيباتيك. هو انا ما اعرفش، هو ممكن يكون فيري ايرلي انترا هيباتيك. ليه؟ لانه فيري ايرلي انترا هيباتيك ممكن الكرونيك هيباتيتس تكون شويه مكبره الليفر لغايه ما يحصل له سيروزس ممكن صح؟ ايه؟ بس انا بقول له كده ليه؟ عشان يسالني. انا عايزه يسالني. ليه؟ لان انا مش خايف انه يسالني، عشان انا فاهم صح؟ يعني انا لما اجي النهارده اقول له يا مريم
هيسالني، عارفه زي بالظبط انا قلتها قبل كده، زي بالظبط لما انت عارف لما بتتفرج على افلام وما اعرفش ايه وانت ممكن منين انت عايز تيجي هنا وبعدين تروح تعمل شويه حاجات يعني كده خلاص. انت بتلعب في الامتحان. الامتحان مش انك انت الممتحن يعمل اللي هو عايزه، هو انك انت تعمل اللي انت عايزه. الحياه مش انك انت يتعمل فيك اللي الناس عايزاه او اللي الدنيا عايزاه، لا انك انت تعمل اللي انت عايزه مش اللي الدنيا عايزاه بس. فانت لما تلاقي ليفر وسبلين كبار يبقى ده غالبا بوست هيباتيك، لكن لما تلاقي ليفر بس وانت مش قادر تعرف بقى قصدي سبلين بس وانت مش قادر تعرف الليفر اخباره ايه، لان اكيد الليفر لما هيظهر انت مش هتعرف انه صغر. صح؟ صح ولا مش صح؟ لانه الليفر يا بالبابل يا مش بالبابل، لو مش بالبابل يا جماعه ما اقدرش اعرف ده صغير ولا نورمال، صح ولا ايه؟ فلما انت ما تلاقيش ليفر وتلاقي سبلين لوحده والعيان عنده هيستوري اوف بورتال هايبرتنشن تقول له والله يا دكتور العيان ده شكله هيباتيك سبلينوميجالي بورتال هايبرتنشن maybe pre-hepatic maybe intrahepatic but unlikely ليه unlikely post hepatic؟ عشان يسألك عشان تعمل معاه صح يعني، فاهم يعني؟ فاهم هو ده خلاص عشان يعرف انك انت ايه عارف، بس لانك انت عارف خلاص. يبقى انا عندي بورتال. طب ايه بقى اللي يسد البورتال سيركيليشن قبل وصول البورتال سيركيليشن للليفر؟ قصه حزينه بنشوفها كتير. عيان عنده نيونيتال جوندس، والنيونيتال جوندس بسبب ان العيان RH بوزيتيف ومامته RH نيجاتيف خلاص. ولما يبقى الولد زي ابوه مش زي امه، يعني امه تعمل ايه؟ تبعت له انتي بوديز تكسر الدم بتاعه نفسها خلاص. لما الانتي بوديز تكسر البيليروبين يعلى، الاندايركت بيليروبين يعلى، عالي قوي قوي قوي، ولما يعلى قوي قوي ايه اللي يحصل؟ يباص البلاد برين بارير ويعمل حاجه اسمها كيرنكترس. المهم عشان ما يحصلش كيرنكترس العيان ده بيبقى محتاج يعمل ايه؟ يعمل حاجه اسمها اكسشينج ترانسفيوجن. يعني ايه اكسشينج ترانسفيوجن؟ يعني انا ببدل الدم بتاعه بدم نظيف. نظيف من ايه؟ نظيف ما فيهوش بيليروبين ونظيف ما فيهوش انتي بوديز. دي مهمه عشان ما يفضلش ايه؟ يهيمولايز. فانا بنظف الدم بتاعه خلاص. لما باجي اعمل اكسشينج ترانسفيوجن بعمله ازاي؟ سؤال. هو العيان اللي متوصل على مكنه غسيل خلاص، ليه بيوصلوه من مكنه الغسيل يا فرح؟ ممكن نعمل كده طنهاري خلاص، دي دلتي نجيتي خلاص. ليه لما بوصل عيان على مكنه غسيل بوصله ثرو سنترال فين او حاجه اسمها اي في فيستول؟ ليه ما بوصلوش بفين عادي من الفينات؟ عشان البريشر بتاع الفلو او بتاع لان الفينز دي انا ما اقدرش اسحب منها دم، صح ولا ايه يا جماعه؟ وانا اقدر اسحب من الفينز دي دم غير مره واحده وبعد كده يحصل فيها ايه؟ تنفتي. لكن مين اللي بقدر اسحب منه كتير؟ الجريد فينز او الحاجات اللي كونكتد دايركتلي بالجريد فينز زي ايه؟ زي الجاجلر او اخلق بريشر جوه الفين فيعمل لي ثرو الارتري. يعني ايه؟ يعني افتح الفين على الارتري فاعمل حاجه اسمها ارتيريو فينس فيستولا، فاقدر اسحب من الفين جايدد بالبريشر بتاع ايه؟ الارتري عشان الفين ما يحصلوش ايه؟ كولابس. طب في البيبيز انا عايز اسحب دم واديله دم تاني، هسحبه ثرو ايه؟ يس ثرو واحد من الانترنال جاجولار فينز، بس هو عنده اكسس اسهل. هو عنده امبليكال فين لسه ما حصلوش ايه؟ فايبروزس، فبخش ثرو الامبليكال فين. الامبليكال فين ده كونكتد لمين؟ للبورتال سيركيليشن، فيحصل ثرومبوزس في الامبليكال فين ويحصل بعد كده مايجريتنج ثرومبوزس في السبلانيك فين، فيحصل ايه؟ بورتال هايبرتنشن. فهمنا؟ اوكي؟ قصه حصلت وشفناها. عيان ما كانش عنده اي حاجه خالص ليها علاقه بالليفر، العيان ده عمل اكسشينج ترانسفيوجن، وبسبب ان الاكسشينج ترانسفيوجن ما اتعملش كيرفلي
وما حطش انتي كواجولنس كويس، العيان ده ما كانش انتي كواجوليت كويس وهو بيعمل بروشن وهو بيعمل اكسشينج ترانسفيوجن، العيان ده حصل له ايه؟ حصل له مايجريتنج ثرومبس في السيستميك فين، والمايجريتنج ثرومبس في السيستميك فين ده عمل له ايه؟ بورتال هايبرتنشن. يبقى انا عندي بورتال هايبرتنشن في هيباتيك وانترا هيباتيك وبوست هيباتيك. عيان البورتال هايبرتنشن يبريزنتد ايه؟ اول حاجه سبلينوميجالي. هو في عيان بورتال هايبرتنشن ما عندوش سبلينوميجالي؟ مفيش. صح؟ طب ايه تاني؟ يبتدي يحصل ايه؟ العيان ده عنده بورتال هايبرتنشن، الجسم هدفه ايه؟ انه يخفف الضغط في ايه؟ في البورتال سيركيليشن، فيبتدي يعمل ايه؟ يفتحوا على السيستميك سيركيليشن، يفتحوا على السيستميك سيركيليشن فين؟ في حتت فيها بورتو سيستميك كونكشنز. ايه الحتت اللي فيها بورتو سيستميك كونكشنز؟ الاسوفيجس، اهم حاجه ايه؟ الاسوفيجس، فيبتدي يحصل للعيان ايه؟ فاسكولار مالفورميشنز اسمها اوسوفاجيال فيريسز. الاوسوفاجيال فيريسز زي اي فاسكولار مالفورميشنز لايبل ان هي تراكتشر في اي وقت والعيان يحصل له بليدنج. في الحاله دي العيان هيبقى عنده بليدنج بسببين، بسبب انه عنده بليدنج تندنسي لانه عنده ليفر ديزيز، وبسبب ايه؟ بالظبط، وبسبب انه عنده رابتشر فاسكولار مالفورميشن. يعني انت عارف لو عيان عنده فاسكولار مالفورميشن من غير بليدنج تندنسي لما ترابتشر ممكن النزيف يقف، لكن ده عيان عنده فاسكولار مالفورميشن، والفاسكولار مالفورميشن دي حصل لها رابتشر يامها والعيان كمان مش قادر يوقفها لان ما عندوش كواجيليشن فاكتورز. فهمنا ولا ما فهمناش؟ يبقى اول 3 حاجات العيان بتاع الليفر ديزيز يبريزنت بيهم هي مريم. لا، اول حاجه جوندس، واتفقنا ان عندي حاجه اسمها دايركت واندايركت، وان الدايركت ممكن يبقى سببها ليفر ديزيز وممكن يبقى سببها ايه؟ دايركت اوبستراكشن في البايل داكتس، والاوبستراكشن في البايل داكتس لما هيعمل بليدنج هيتحسن بايه؟ بفيتامين كي. خلاص؟ قلنا جوندس، قلنا بليدنج، قلنا بورتال هايبرتنشن وبليدنج برضه، ورابع حاجه مهمه قوي في الليفر ديزيز، مهمه قوي. احنا ابتدينا بحاجات كده جوندس دي خفيفه، يعني ما فيش حد بيموت من جوندس، صح؟ احنا متفقين من كده، بس في ناس بتموت من ايه؟ من بليدنج. ايه اخر حاجه عايز اقولها وتموت عشان ابتدي بقى الكلام اللي جد بقى، الانكفالوبس. ايه الانكفالوبس دي؟ الليفر ده المفروض بيعمل ايه؟ احنا قلنا بينتج كواجيليشن فاكتور، بيديتوكسيكيت وبيكونجيجيت البيليروبين وبيكسكريت البيليروبين، دول اهم 4 فانكشن. بيديتوكسيكيت ايه يعني؟ الامونيا. فلما العيان ده ما يبقاش عنده ليفر مش بيعرف يديتوكسيكيت الامونيا هتعلى، والامونيا دي لو ما كانش ليها ريحه كانت اشتغلت في سوق المخدرات يا محمود زي احلى حاجه تعمل دماغ. انت تشوف العيانين عندهم انكفالوبس، اللهم يعني مينا من الحاجات دي تلاقي دماغ زي الفل. العيانين اللي عندهم يورينيا دماغ زي هي ريحه بس دماغ فل الفل. دي السلطنه على يعني ما شفتش حد عامل دماغ قد كده. انا ركبت مع سواقين زي الفل كتير وقال، لكن دماغ الهيباتيك انكفالوبس دي ما شفتهاش قبل كده. خلاص؟ يبقى العيان اللي عنده انكفالوبسي هيبقى عنده ستيجز اوف كوما. خلاص؟ بتبتدي بحاجه اسمها irritability وريستلسنس، يبقى عصبي جدا ودي جريد 1، وبعد كده جريد 2 يبقى جلاسكو كوما بتاعه اكتر من 8، وبعدين جلاسكو كوما ده ستيجنج للكوما ديبندنج على الريسبونس بتاع العيان، وبعد كده يبقى كوماتوس تماما ويحتاج ان هو يبقى ميكانيكالي فنتليتد لانه مش قادر ياخد نفسه. خلاص؟ اوكي؟ يبقى الهيباتيك انكفالوباثي ليها ستيجز، والستيجز دي مهمه قوي. يبقى من الاخر كده يا مريم، العيان اللي عنده ليفر ديزيز انا خايف يموت من ايه؟ من انكفالوباثي. ليه؟ صح؟ دول زي ما بالظبط كده لما بنيجي نلعب اي لعبه فيديو جيمز بيبقى في ليفل 1 وليفل 2 وليفل 3 وبعد كده تقابل ايه؟ الوحش. ليه؟ الانكفالوباثي دول هم ايه؟ هم الوحش. خلاص؟ وده يهمني جدا
جدا ليه؟ يهمني عشان شويه ديفينيشنز يا جماعه. ايه هما الديفينيشنز دي؟ يعني ايه acute ويعني ايه chronic liver failure؟ ايه الفرق بين acute وبين chronic liver failure؟ يا ترى العيان he developed يا نوران bleeding with encephalopathy 6 months ولا اقل من 6 months ولا اكتر من 6 months من ساعة ما ظهرت عليه أعراض الليفر. يعني جالك عيان عنده جوندس خلاص؟ كل حاجة مش نظيفة من الشارع وبعدها بشهر جاله جوندس ودارك يورين. العيان ده غالبا عنده ايه؟ هيباتيتس ايه؟ صح؟ حلو قوي. العيان ده عنده هيباتيتس ايه هو؟ العيان ده يجيلك ببليدنج صح؟ عبال ما يخف ايه اللي هيحصل؟ جون هو اخر الهيباتيتس ايه؟ 6 شهور واخرها غالبا ايه؟ جوندس. العيان ده نسميها دي acute liver disease، يعني العيان هي acute liver injury، ما وصلتش الاكيوت liver failure. ليه؟ لان العيان ما حصلوش جوندس ولا حصل له انكفالوباثي، لكن جالك عيان هيباتيتس بي اكتشف النهارده انه هيباتيتس بي، بعدها ب4 سنين ابتدى يديفلوب هيماتيمسيس وميلينا. العيان ده عنده ايه؟ كرونيك ليفر فيلير. ليه؟ لانه عبال ما ظهر البليدنج وعبال ما ظهر الانكفالوباثي كان 4 سنين من الانيشال ليفر انجري. فاهمين ولا مش فاهمين؟ يبقى ازاي بفرق اكيوت من كرونيك ليفر فيلير؟ اكيوت يعني الاعراض بتاعه بتاعه الهيماتيمسيس والانكفالوباثي ظهرت عليه within 6 months من الانيشال انجري، واتفقنا انه في حاجات ما بتعملش اكيوت ليفر سيل فيلير زي الهيباتيتس ايه. لكن جالك عيان واخد باراسيتامول، والباراسيتامول توكسيسيتي بيعمل ايه؟ بيعمل اكيوت ليفر فيلير. العيان ده جالك اصلا بسيفير بليدنج. اول برزنتيشن جوندس وسيفير بليدنج، او جالك بجوندس وانكفالوباثي. العيان ده اخباره ايه؟ العيان ده حصل له اكيوت ليفر سيل فيلير. ليه؟ لان ده اول ما جالك بايه؟ بانكفالوباثي وجالك ببليدنج. ده عكس خالص العيان بتاع الهيباتيتس بي او بتاع الهيباتيتس سي اللي ظهرت عليه اعراض البليدنج يا مرام واعراض الانكفالوباثي بعد قد ايه؟ بعد اكتر من 6 شهور من ايه؟ من الانيشال انسلت او من الانيشال انجري. خلاص؟ يبقى انا عندي يا مريم حاجه اسمها اكيوت وحاجه اسمها كرونيك ليفر سيل فيلير. نيجي بعد كده عندي بعد كده حاجه اسمها age specific classification of liver diseases. ايه ال age specific classification؟ لما يجي لك يا منى عيان نيونيت، العيان ده مصفر ودارك يورين، يعني الام بتقول لك ان البامبرز يبقى البول فيها لونه مغمق. العيان ده ينفع يبقى هيباتيتس ايه؟ لا هو انجلي اخر انجلي بس. ينفع؟ لا نيونيت وعنده هيباتيتس ايه؟ هو الهيباتيتس ايه ده يا جماعه بيجي ايه؟ بيجي اورال صح؟ ده لحق كلع من على عربيه يا محمود. ايه ده بيرضع لبن؟ هو الهيباتيتس ايه لا مؤاخذه بيبقى اكسكريتد في اللبن ولا حاجه؟ حد يقول لنا لا؟ يعني امه حد عندها هيباتيتس ايه؟ يلا مش مشكله. ايه امه مثلا بتاخد يعني ايه يا جماعه؟ لا يعني العيان النيونيت ما يبقاش عنده هيباتيتس ايه صح؟ لكن مين اللي انا يعني لما يجي لي واحد مصفر وسنه بعد الفطام يعني بعد سنه، ده اللي اشك انه ممكن لما يبقى جوندس يبقى ايه؟ يبقى هيباتيتس ايه صح؟ يبقى اول حاجه احنا اسباب الليفر ديزيز بنصنفها ازاي؟
اول حاجه infectious. يعني ايه infectious؟ يعني زي الهيباتيتس A. طب في فيروسز ممكن تعمل انفكشنز في النيونيت؟ طب التورش، الحاجات اللي بتبقى acquired transplacentally او acquired من البيرث كانال، صح؟ زي ايه؟ زي التورش، صح؟ فممكن التورش، صح؟ لكن في بعد الانفنسي ممكن ايه؟ هيباتيتس A. طب ينفع اوتو اميون في النيونيتال بيريود؟ صح؟ صعب قوي يعني، صعب قوي، صح؟ صعب، uncommon انه اوتو اميون بروسيس يبتدي في النيونيتال بيريود. خلاص؟ طب هسأل سؤال، واحد عنده ميتابوليك ايرور، الميتابوليك ايرور دي بتعمل دامج في الليفر. هيستنى سنتين او سنه لغايه ما اعراض الليفر ديزيز تبان عليه؟ صعب قوي. ده ميتابوليك انجري، دي حاجه غالبا انهيرتد، والانهيرتد غالبا بيبان بدري، صح؟ طب congenital يا اسلام congenital bile duct disorders. يعني ايه congenital bile duct disorders؟ يعني مش عنده حصوه سادة bile duct، عنده bile duct fibrosis، مولود ببايل duct fibrosis، مولود بحاجه يا ميرات بتكمبرس البايل duct. الحاجه دي هتعمل جوندس بعد سنتين ولا بعد سنه؟ لا. يبقى لما انا اجي افكر في الكوزس اوف ليفر انسلت بفكر في ايه؟ بفكر في انفكشنز، بفكر في ميتابوليك، بفكر في اوتو اميون، بفكر في توكسيك زي ايه؟ زي انا لسه قايل باراسيتامول توكسيسيتي، صح؟ اكيد ما فيش حد نيونيت هيبقى عنده باراسيتامول توكسيسيتي. ليه؟ صعب قوي ان هو اصلا النيونيتس دول احنا بنحسس عليهم في الدراجز، لا ممكن، صح؟ ممكن ياخد باراسيتامول، صح؟ لكن صح يعني مش حاجه كومن، ساعتها هنسال على دراج هيستوري. لكن توكسيك، ميتابوليك، اوتو اميون، وانفكشوس، وخامس حاجه بايل داكت ديس اوردرز. والبايل داكت ديس اوردرز احنا قلنا انها هتميمك بالظبط شكل ايه؟ الهيباتيك ديس اوردرز، يعني هتيجي بجوندس وممكن تبقى تيجي بايه؟ ببليدنج، صح؟ نيجي بعد كده، يبقى احنا قلنا اول حاجه النهارده اتكلمنا فيها ايه اعراض الليفر ديزيز عشان نبقى منظمين. اول حاجه جوندس وبليدنج وبورتال هايبرتنشن وانكفالوباثي. قلنا بفرق ازاي اكيوت، قلنا في تو كلاسيفيكيشنز مهمين للليفر ديزيزز، اكيوت ولا كرونيك ليفر سيل فيلير، وتاني حاجه ايج سبيسيفيك كلاسيفيكيشن. اكيوت ولا كرونيك بفرق ازاي بامتى حصل هيماتاميسيس او امتى حصل بليدنج ان جنرال وانكفالوباثي من الاوريجن بتاع الانسلت. خلاص؟ تاني حاجه الايج سبيسيفيك، قلنا ان النيونيتس غالبا هفكر في ايه؟ في congenital bile duct disorders، في metabolic، في infectious، في toxic. عمري ما افكر في اوتو اميون. على عكس مين يا نوران؟ على عكس الانفنسي، الليت انفنسي والتشايلد هود، عمري ما هفكر في metabolic، وغالبا عمري ما هفكر في ايه؟ في congenital bile duct disorders. فهمنا؟ اوكي؟ يبقى تاني، يبقى الايج سبيسيفيك كلاسيفيكيشن يستبعد لي مين يا مريم في النيونيتال بيريد؟ الاوتو اميون. ويستبعد لي مين في الليت انفنسي والتشايلد هود؟ الميتابوليك والكونجنتال بايل داكت ديسوردر، صح؟ واتفقنا ان اسباب الليفر ديزيز او اسباب البرزنتيشنز اللي انا قلتها بشكل عام يا محمود هي ايه؟ هي 4 حاجات، اللي هي ايه؟ 5 حاجات: congenital bile duct disorders, metabolic, infectious, autoimmune وtoxic. خلاص؟ حلو قوي. نبتدي بقى اول disorder النهارده اللي هو neonatal cholestasis. ايه neonatal cholestasis؟ يعني ايه neonatal cholestasis؟ مين عارف يعني ايه neonatal cholestasis؟ طب يا شيرين شايف عيان neonatal cholestasis في الرعاية؟ neonatal cholestasis يعني جاي نيونيت يا مرام مامته بتشتكي ان الولد مصفر. طبعا لما بيجي نيونيت مامته بتشتكي ان الولد مصفر
كميه المس براكتس المال براكتس قصدي المهوله فظيعه. ليه؟ اول حاجه انت مايندد بيها لو انت ما حضرتش في طب، وحتى لو انت حضرت، ان لما بيجي وارد اصفر يبقى دي غالبا ايه؟ دايركت ولا اندايركت؟ يعني 3/4 الناس هو المور كومن انه يحصل في نيونيتس يا مارك هي دايركت ولا اندايركت؟ 3/4 الاطفال 70% من الاطفال بيتولدوا بمايلد اندايركت هايبربيليروبينيا. ليه؟ لانه بيبقى لسه conjugating enzymes والابتيك باي ذا liver immature، فبالتالي الاندايركت